السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ بخير ان شاء الله، تكونوا بصحة جيدة واحسن الاحوال يا ربي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. جمعة مباركة، تدخل عليكم الصحة والسلامة وراحة البال يا رب. يا رب ترحم امواتنا وتشافي مرضانا وتفك الضيق على كل واحد وتعطي كل واحد كل ما كيتمنى يا رب العالمين، وتصلح لنا وليداتنا وتعفو عليهم وعلى وليدات المسلمين كافة أجمعين، تفرج عليهم يا رب. هنا كنصاوب العجينة ديال البريوش اقتصادية بداك الشيء اللي موجود عندي. درت شوية ال force ومعاه الفينو، درت الفينو بعدا كثر من ال force، معلقة خميرة كبيرة، شوية ديال السنيده، نص معلقه سنيده، حيت غندير لهم سكر glacé من الفوق ملي غادي طيب، شوية الملحة، النافع وجلجلان معلقه كبيرة، معلقه كبيرة النافع، معلقه كبيرة ديال الجلجلان. ما فيهم لا بيض لا زبدة لا حتى حاجة، اقتصاديين، معجونين بالحليب فقط. وملي كنت كنعجن فيهم زدتهم شوية الزيت، انا كندلك وكنكب شوية الزيت صافي، بلا زبدة بلا حتى حاجة. ولكن كندلكهم مزيان وخليتهم يخمروا جوج مرات. خمره تيخمروا كنحيدهم من ال sachet وكنعاود ثاني نجمعهم، ندلكهم ونجمعهم ثاني في ال sachet جوج خطرات حتى تخمروا ولاو كيتغاغاو. هانتوما غتشوفوا في الاخر ساعة كيفاش غيجيو بلا زبدة بلا حتى حاجة. صافي تنقطعهم تندير في اي moule عندكم ديروهم بحال الشهده كيجيو. اي moule عندكم دهنوه بشوية الزيت وحطوا كويرات باش ديروا على شكل بحال الكيكه، moule طويل ديروا اي moule. ما يمكن نسلم على الناس الطيبين كاملين بدون استثناء، وكنقول لكم توحشتكم بزاف. بنتي ريمو ان شاء الله تكوني بخير وعلى خير، حيت شحال هادي ما بقاتش دخلت عندي، باقي ما عرفت عليها حتى شي حاجة. ان شاء الله يا ربي تكون بخير وعلى خير. اما اللي تيدخلوا راه تنسول عليهم عادي. واحدة أمورتي غبرات علينا، إن شاء الله هي تكون بخير وعلى خير، تكون بصحة جيدة يا ربي، وليداتها وعائلتها كاملة. أختي انتصار من العراق، يا ربي تكوني بخير صحة جيدة انت والعائلة تاعك. كاري حبوبتي كاري، روتين دو نجاة، الله يلا توحشكم كاملين، كلشي. حنونتي في مصر، اختي عبير ام سيتو الله يرحمها يا رب، ترحمها وترحم والدينا يا رب، وترحم جميع المسلمين. والله توحشنا سيتو وكلامها مسكينة الزوين الطيب، يا رب ترحمها يا رب وتنعمها يا رب. خمروا بزاف، خمروا ما عرفتش كيفاش ندير لهم، دهنهم بديك بيضة كاملة، هذيك ما حيدت لا صفر، بيضة كاملة ماشي غير الصفر بوحدها، درت فيها شوية نقيطه الخل وكندهن به. عاود درت لهم، غبرت عليهم سكر glacé مزيان، غبرت عاود ستة ملي غبرت عليهم مزيان حيت ما فيها السكر شوية. السلام عليكم، تبقاو على خير. ملي شفتو كثير نقصت منه السكر، هانتوما غتشوفوها في الاخر.